اوعي تكوني عبده المحتاس في البيزنس بتاعك. 4 حاجات بنحتاج نعملهم لو احنا عايزين نقوم البيزنس بقى ويبقى عندنا بيزنس حلو كده كستات. اول حاجه محتاج يبقى عندي رؤيه كده، كانها حاجه صوره خياليه كده. الناس بتقول لي يا ايمان مستحيل، صباح الخير انت بتتكلمي في ايه؟ بس انا بقى حاسه ان انا عايزه اعملها. تخيلي كده مثلا واحده رؤيتها ان هي تبقى شيف مثلا، اشهر شيف في بلدها، في ان هي بتقدم وصفات مثلا صحيه بالكاربس، عشان هي بتحب الكاربس جدا، بتحب الكربوهيدرات جدا. يبقى عندها رؤيه ان انا حاجه، حلم كبير كده انا عايزه احققه. تمام. تاني حاجه، فاول حاجه الرؤيه. تاني حاجه ان هي يبقى عندها خطه سنويه، او يعني هدف سنوي، بلاش خطه، هدف سنوي. انا عايزه احقق حاجه السنه دي. فايه الهدف السنوي؟ الهدف السنوي ان انا اكون مثلا فهمت ايه انواع الكربوهيدرات المختلفه، فكاني انا استوعبت، درست، قارنت، فهمت. فده هدف. تالت حاجه يبقى عندها خطه شهريه. طيب ايه الخطه الشهر ده؟ الشهر ده انا هركز على البطاطس بس كاول نوع من انواع الكاربز انا هدرسه. طيب الحاجه الرابعه يبقى عندها اولويه اسبوعيه. وتيجي تقول ايه الاولويه الاسبوعيه دي؟ الاولويه ان انا مثلا ابتدي اشوف ايه انواع البطاطس المختلفه، انزل السوبر ماركت او انزل الخضري او ادور اونلاين على انواع البطاطس المختلفه اللي موجوده. بس هي ما قارنتش لسه ايه الانواع اللي موجوده. 4 حاجات: رؤيه، هدف سنوي، خطه شهريه، اولويه اسبوعيه. يلا بينا نقوم البيزنس بتاعنا كستات.